تقول يا الشيخ ترى ننطيك حزام الامان ترحب بيهم. هلا ترى الشيخ ما يقصر هبا عن جد معروفين بالبلاد بالقبل وجنوب وشمال وما تهبون الليالي ولا تدوس الظلمه. والله يا ابو المهد انا اقول انت تفهم بالعادات والتقاليد ولما والعين ما تعلى على الحاجب يا الشيخ. هلا ترى ابو البديع الشيخ ابو البديع لفت عليك شيوخ العشاير شيوخ العشاير من فلحها وبدوانها. يا هلا بشيوخ العشاير طرف لفت عليك مشايخ العربان صغيرها وكبيرها من الشيخ غباش كبيرهن للشيخ دعاس والشيخ هويمل بعد والشيخ هويمل يطلب منك انك تسامحه ويدزل لك السلام. الشيخ هويمل ما قدر يجي بمشكلة بالعرب ودي حلها. اشهد الله اني سامح. ترى شيوخ المحمدات كلها حواليك والسمنية والعشاير كلها ما شاء الله. وهذا شيخ من مشايخ دار ابو الدين يشور ويمون. اي والله حكي اقصد يا شيخ. شو عندك يا شيخ علي ودك تحكي للشيخ ابو البديع؟ الله يهدي باله. يا ابو البديع حلت عليك الناس يا ابو البديع حلت عليك الناس يلي بالمكرم هدوم رواس. اي دار ابو البديع معروفي من سنين هالبيت يا صاحبي يرتفع في الراس. ويقول لك بعد الشيخ رفاع والشيخ نفاع اطلوا الضوء ان شاء الله يكونوا عندك قبل الفجر بسيئة زمان. اتحضر لهنا المحلات وركون الخيل مذبح الذبائح قلب المشايخ. هذول مشايخ مجانين ما يعرفون الله. والله يا شيخ ابو المهدي انا اقول الزاد موجود والرزق موجود والحمد لله رب العالمين الخير طيلناه وطايله. لكن الشيخ غليص مجنناه جنن العربان بالجبايل كلها. والله نقطه ونجيبها بالارض بعد. هذا غليص ما يعرف الله يا شيخ انت ما تعرفه. الشك جاه عليه. الشيخ غليص ما يعرف الله ما يعرف الله. الشك جاه عليه والمشايخ معانا. الله يجينا ابو صلى لي قلت له. احنا ابو صالح معانا ابو صالح من بيت جن يجي معانا. انت ما تعرفه هذا هو ظلمه غليص ما يهاب الليل يقط رقابنا احنا نايمين. قال وانا الشيخ مناع اللي وطيت عرقاب الرجاجين بالعالي. هذا المشايخ كله ورا ظهرك قاعد كله تيجي بالجاي. ليش قاعد المشايخ قاعد؟ ارفع يدك يا مشايخ ارفعوا ارفعوا وين المشايخ؟ ارفعوا على ابو الخروبي ارفعوا ارفعوا على ابو علي يا كبير انا بالرامي واهلها يا بابا. الرامي على الجليل ميل تلاها. اي والله اي قهوة الضيف للعالم غلاها. اي والهيب يا غزلين رجال الحمية اي سعد الهيب من ديل تلاها. الشيخ يا ابو البديع ما يبوح بالسر. الشيخ يا ابو البديع اي ما يبوح بالاصرار. خذ اصرارها يا صاحب من الصغار. ابو البديع الشيخ ما يبوح باصرار. خذ اصرارها يا صاحب من الصغار. والتعبان يا ابو البديع الله يكفيك شره. والنار يا صاحبي الظلمار. شايف حبيبي شايف بعلسانك هرج يا شيخ احمد. ايه. انا اشوف عنسانك هرج. احكي اقول هاي شو تقول؟ وصلي على الرسول. اللهم صل على الحبيب محمد صلى الله على النبي يا مشايخ. والله حميد مرحبا بيكم من ملفاكم الملقاكم. الله يديمك وطيب نورك. والله قلنا نحبكم ونريدكم بعد. وميتا هلا برجال اجوا عنا من بلاد بعيده وصلوا عنا
واهلا وسهلا بيكم، وعسى الله نكون بواجبكم وتروحوا مبسوطين بعد. بس يا شيخ احمد اني ماني شايف صببين القهوه والهثاث وشرار غايبين عن الديره، اصلهم في يومين ثلاث. والله اقول ابو فراس قاعد بالقرن. عشانك مزعل. لا لا عشانك مزعل. يا ابو حسين يا ابو حسين الهثاث وشرار ما تقول. يا ابو حسين النار الضيف قهوتك يا ابو حسين. ايوه نرد المكارم ميل على اشتياق نبع المكارم يا المحمدات. ايوه السمنية يا صاحبي اسألت عنها اهل المكارم يا صاحب ورايات. صهيب خذ هوفش انا مع الوالد سلامات. وبات علاص بات علاص صحبتنا قديمة. انا ابو ماجد يا ابو محمود اي لقمتكم كريم. دوم ان شاء الله. انتم يا صاحب نبع المكارم او وقفتكم ولا مرة كانت لئيمي. هلا بالخروب عديد الفين. هلا بعيال ابو عوض. هلا بالدالي وعسف يا هلا بالحليصة حبايبنا. هلا بالسعوبية بالزعبية واهل سولم. اذبح الربايح العربان كلها تستنى من الجليل والمثلث. اذبح الليلة لا تنام. باكر ان شاء الله يكون كل شيء جاهز. المشايخ على الطريق من جميع الطرق جاية. هلي بالشباب هلي. انا هسه جاء خبر يطلع عن بدرابيل عليك. اذبح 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 يا فلاح الخرفان. اذبح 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 يا فلاح. اذبح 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 فلاح من عندي. اذبح هات له عبران هات له. والله بيها بيها صيرة ملانة عبران خرفان. اي بالله احلى ابو البديع احنا بنحبك وكرمناك احمد. اهل بلنزا وجميعا الضيوف اللي عندك حابين هيك يظلوا عندك، لكن خلص احنا لازم نحن العريس وظلنا مبسوطين.